nous payons tout pour le candidat. Ça, je l'ai mentionné, c'est bon ça. Ouais, je l'ai mentionné, oui. La seule chose que le candidat a payé, c'est s'il a besoin de traduire des documents et une fois qu'il arrive, il a un loyer et tout ce qui va derrière. Donc, c'est les documents à traduire que le candidat a à faire. S'il a besoin de payer pour un casier judiciaire, c'est lui qui doit le faire. Mais nous, on se charge des données biométriques, du billet d'avion. On essaye en ce moment, travailler avec Air Canada pour trouver des... Ça ne prend pas de test pour l'instant. Donc, si nécessaire et si l'immigration juge qu'on aura besoin d'une preuve d'un test, c'est sûr que l'immigration va pouvoir communiquer avec la personne. Comment ça fonctionne? C'est par exemple, moi, dans mon département de recrutement, on a recruté la personne a été choisie par le client québécois, par exemple Tim Horton. Que le candidat ait rencontré le client et que le client ait validé que c'est bien ce candidat qu'il souhaite avoir, c'est à ce moment-là qu'on envoie un lien sécurisé où ils téléchargent leurs documents. Le seul document qu'on peut demander à l'avance est le passeport. Pourquoi? Ou une pièce d'identité, pour la même raison que je vous ai expliqué, qu'on soit sûr que c'est la même personne qui passe l'entrevue. Et des postes qui sont actifs aussi, ça c'est important de le savoir. اهلا وسهلا، مرحبا بكم على قناه باب كندا. شكرا جميع من اي بلد بدون استثناء. كنتمنى لكم التوفيق دائما في هذه الحلقات. كيف كتشوفوا راه ركزت كثيرا على عقود العمل المجانيه المطروحه من هذا المكتب المعتمد والمرخص له بكندا، لانهم عندهم عقود مع مشغلون هنا بكيباك في حاجة ماسة وكبيرة للعديد من المهن هنا المطلوبة، لأن كيف كنقول وقلتها دائما راه سوق العمل بكندا وخاصة بكيباك، لأنهم مخصصين بكيباك بالمناطق خارج على مونريال. كتعرف واحد الخصاص كبير في اليد العاملة. من بعد كورونا كاينين امور ما غادي يرجع عليها، علاش هاد الخصاص ديال اليد العاملة سيرتو خاصة في المناطق كاين أسباب. الو كنتمنى انكم كنشوفوا الاسئله ديالكم وكنشوفوا التعاليق ديالكم وكنشوف الناس اللي نجحوا فعلا حصلوا على المقابلات وحصلوا على راهم في لي ديمارش، يعني في طور هذيك الاستعدادات باش يدخلوا في امور ديال لي ديمارش ديميغراسيون، يعني باش يحصلوا على تصاريح العمل. كنتمنى لكم التوفيق. الناس اللي باقي ما حصلوش على عقود، هذه العقود سمعوا النصائح الله يخليكم، قدموا في السيت ويب ديالهم، في الويب سايت ديالهم، سيت ويب موقع ديالهم راه كنخليه في اسفل التعليق، يعني تحت العنوان. الطريقه الصحيحه والوحيده هي انكم خصكم تدخلوا السيت ديالهم وتدخلوا المعلومات ديالكم، ونعاود نكررها راه كنشوف التعليق. نعم السي في خصو يكون على الطريقه الكنديه. رجعوا الحلقات ديالي، راه كاين واحد الكونسيبتور دو سي في غراتوي، يعني tu peux le faire gratuitement، ماشي مشكل. كونسيبتور دو سي في ديروا بالفرنسيه وتكون فيه تصويره، ضروري الصوره ما تجيكمش غريبه، لان هذا المكتب كيطلبها. ما رجعش علاش، شرحتها في الحلقات السابقه. وتملؤوا هذاك اللي الفورمولير ديالهم وما ديروش اخطاء. دائما المكتب هو اللي كيتكلف بهذه الامور كلها مجانيه، جميع المصاريف مجانيه الا الامور اللي تخصكم في البلد ديالكم، ترجمه الاوراق ولا ديك الامور ديال الفيزا ولا شي حاجه، داكشي نورمال بديهي، سي نورمال سي لوجيك، نتوما غتخلصوه. ما تجيكمش غريبه. شي ناس كيقول لك تذكره الطائره، وي كيف سمعتوا من عندهم كاينين شي مهن للمشغل. ملي كنقول مشغل، مول الشركه، مول المطعم، لومبلويور كيقدر يخلص البيي، سا ديبون عليه. كاينين مشغلين نو، باش نكونوا مفاهمين، يعني راه قانوني هادشي. علاش كنقول لكم في هاد الامور هادي؟ او ميم طون كنجاوبكم على التعاليق، حتى هم راه كيشوفوا التعليق ديالكم. وعندي واحد المكتب راه قلتها لكم حتى هو انا في اتصال معهم، هادو مختصين في شي مهن. انا المبدا ديالي لا اتسرع، ماشي البروباغندا ولا الاشهار بدون شيء، حتى كتكون الامور بون سور سيغتان. نشوف الشروط ديالهم، راه معاهم في الاجراءات الشروط والطريقه كيفاش بغا يتعاملوا داكشي. هما هادو شي مهن سيبلي، دي ميتي سيبلي، ماشي بحال هذا المكتب هذا. حتى هم تقريبا عندهم نفس الشروط ديال هذا المكتب هذا، عندهم نفس لي كونديسيون. كنتمنى
هذا الشيء يفيدكم، لان كيف كنقول في الحلقات ديالي دائما كاينين ابواب كثيره وطرق كثيره باش تدخل كندا. لونطري اكسبريس، الترافايور كيفاش غادي نقول ليها لونطري اكسبريس باغ اريما ولا الفيدرال ولا ديزينياسيون ديال لي بروفانس، جميع البرامج متنوعه، وكنقولها راه كاين اكثر من 80 برنامج ديال الهجره، مستثمر، طالب، زواج، جميع الطرق. انا كنركز على عقود العمل لسبب بسيط، انه اسرع وارخص واسرع في المده، وكيلائم الناس اللي عندهم لي كومبيتونس لي كاليفيكاسيون يعني. وما كاينش الشرط ديال الفلوس باش نتفاهموا، راه سي بان بون باش جميل انك تقول ندير لونطري اكسبريس. كنشجع الناس اللي فيهم هاد الشروط هادي ماشي مشكل، ولكن لونطري اكسبريس خصها تكون عندك 12000 دولار اي بلوس بور شاك بيرسون. يعني انت والمراه الزوجه ديالك خص تكون عندك 23-24000 دولار في الكونت ديالك 6 موا اي بلوس. يعني هاد الشرط ديال الفلوس الغالبيه ديال الناس راه ما عندهمش، باش خصك ترجم وخصك لي تيست لينغويستيك اوبليغاتوار. لونطري اكسبريس ما غاديش ترجع لهاد الشروط. عقود العمل ما فيهش هاد الشروط هادو، ما كاينش الشرط ديال الفلوس، ما كيطلب منك حتى شي واحد الغولفي بانكير ديالك. اولا ما كيطلب منك حتى شي واحد تيست لينغويستيك الا لاجون بيرو دو فيزا طلبوا، وغالبيه ما كيطلبوش. ما كيطلبوش في شي مهن اخرى اوروبا ما يطلبوا. يعني كتشوفوا الشروط سهله وسريعه. ملي كنقول سريعه راه اونتر 8 موا ان نو، عام نقولوا عام، يعني نكونوا لوجيك عام راه ماشي بحال لونطري اكسبريس من غير الشروط ديالها. صافي با ان ما كنشجعش عليها، كنشجع عليها، ولكن انا المبدا ديالي هو هذا. ملي كتدخل هنا كيف سمعتوا مع المكسب والشراء معروف، هذه امور قانونيه. بعد عام راك تقدم الاقامه الدائمه. نطلب منكم كنطلب لكم التوفيق، وتابعوا قناه، شاركوا لي فيديو باش كلشي يستافد. شكرا لكم والى اللقاء.